كنوف فلوريس. شوف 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 كنوف فلوريس. حبيت نجاوب واحد اليوتيوبر قال لي راك دير، كي كنت ندير في ال lycée تاع العجيبة، كي كنت ندير في ال lycée قال لي ما تعرفش même pas دير نتايا ال plat، قال لي راك دير في ال plat شغل راك دير في l'andouille. حبيت نجاوبو من هذا المنبر، ادخل كنوف، اكتب كنوف allemand ولا ادخل، المهم شوف الكنوف les Allemands كيفاش يخدموا الكنوف، الكنوف finition، ادخل شوف تعرف باش يخدموا الكنوف finition، تعرف باش يخدموا ال plat finition. كنقول لك باش ما تامنش، ما كاش هادي lisseuse و plâtreuse ما كاش، بال rouleau بال rouleau ويدريسي بال rouleau يطامي يحط الجبس الجاص البياض هذاك اللي راك تقول لي انت ما تعرفش. انا ما انت ما كاش اللي زاد معلم، انا ما نعرفش، ما كاش مشكل، بصح حبيت نقول لك باللي نوصل لك الرسالة هذه باللي ال plat finition les Allemands موالين ال plat، فهمت، مواليه ال plat، موالين ال plat يخدموه بال rouleau. كاين rouleau spécial تاع ال plat كي يابليكيه في الحيط ومن بعد يبدا يدريسيه بواحد raclette spéciale تاع ال dressage طويلة هكذا، يبدا يدريسيه. وشنو هو le dressage باش يكون على بالك؟ le dressage تواسي من كل الاتجاهات باش يتضمن مليح. ما دير باش تضميه مليح في الحيط. Le dressage généralement le dressage des professionnels المحترفين يدريسيو ال plat كي تكمل تيطاميه، كي يكون هكذاك خضر مازالو شوية خضر تبدا تدريسيه فيه باش تنحي المطبات، فهمت؟ الا كش ما كاين جهة خارجه على جهة ولا كي تجوز الموس تاعك تجوزو هكذايا وتبدا تحك فيه، الا كش ما كاين مطبات ولا راك تسوي فيه، راك باش تخليه مستوى واحد. ورينا من ال plat، ورينا من الحق حتى مازال هاك شوية، ما درتش fixation، ما كان لا fixateur لا قدور لا تشمخت الحيط لا والو. كنف ال plat تخدم به مشمخ، تخدم به شغل الماء، ما تخليش حتى يولي كبده، ما تخليش حتى يبدا يتكبد مليح، يبدا الى لحق المرحلة تاع التفاعل الكيميائي تاعو، الى بدا يسخن ما بقاتش به خدمة تيطامي في الحيط خلاص، الى بدا يسخن c'est bon. كي يكون بارد مازال ما بداش التفاعل هذاك تاع السخانه هذاك يولي يسخن، ابدا تخدم به، ابدا تخدم به شغل الماء. كاع les spécialistes les professionnels يخدموا به شغل الماء، ما تخليهش حتى يتصلب. هذاك lycée تاع العجيبة كي خليته 10 دقائق تصلب، المرة اللي فاتت كنت نخدم به صلب. هذاك normalement في هذيك الحالة، normalement في هذيك الحالة تضرب raclette تشوفو خلاص راه ولا شغل بدا يتحجر خلاص تخدمها به، ما تجيش تخدم حبس هذيك ارميها وعاود plat جديد خدم به. كي يكون ماء كي يكون جاري بدا تخدم، الا فات تكبد ولا عاصي خلاص المهمة تاعو c'est bon. Parce que من بعد الا سيت تكرازيه مع الحيط بال raclette او ال plâtrage، الا سيت تكرازيه مع الحيط وهو خلاص بدا في هذاك التفاعل تاعو، يخرج لك هذاك plat ميت، تضرب سبعة كي يدخل. تلاقاو في ساعة الخير، واذا عجبكم هذا الفيديو ما تبخلش علينا هكذا ولا هكذا، عبر كما يحلو لك.